بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الآيكون. موضوع جدا بسيط وسهل. هسا أي ويب سايت لازم يكون فيه آيكون. راح تلاقي مثلا عندك هون هي آيكون آيكون آيكون، يعني أي ويب سايت راح تبنيه لازم يكون فيه آيكون. هذا إشي اعتيادي يعني. طيب كيف بدي أضيف أنا الآيكون؟ تنضاف عندنا الآيكون بطريقتين. الطريقة الأولى إني أعملها معاملة الإيمج. كيف يعني؟ نتذكر محاضرة الإيمج لما نزلنا الصور واستخدمناها؟ هتقول لي وإذا مش حاضر ارجع احضرها. هتقول لي أنا حضرت محاضرة الإيمج وبعرف أتعامل مع الإيمج، بقول لك نفس مبدأ الإيمج، هي أول طريقة. طيب كيف؟ في عندنا موقع اسمه فلات آيكون، راح تلاقيه في الديسكربشن. بيعطيك كثير آيكون أنت بدك إياها بشكل مجاني، أكثر من 8 مليون آيكون. خليني أسوي مثلا سيرش على كار كمثال، وهاي أنت راح جاب لي الآيكون اللي ممكن أنا أستخدمها. طيب جميل، مثلا بدي أختار هاي السيارة وحتكون مناسبة لمشروعي. حتنتبه هون إنه في عندك أنت نوعين من أنواع الآيكون، في عندك اس في جي وفي عندك بي ان جي. حتنتبه إنه الاس في جي مدفوع مش ببلاش. طيب إيش هو فكرة الاس في جي؟ وإيش هي فكرة البي ان جي؟ البي ان جي بكل بساطة هي صورة أو آيكون ما إلها خلفية، يعني خلفيتها شفافة، ما في مثلا لون أبيض لون أحمر، لا ما في. تقدر تستخدمها في أي مكان وما راح يكون لها خلفية. طب الاس في جي ان شاء الله في البلاي ليست الثانيه راح نبني فيها مشروع كبير مع بعض ويكون ريسبونسيف، يعني لو الشاشه صغرت التصميم راح يصغر، ولو الشاشه كبرت التصميم راح يكبر. فهون الايكون من نوع اس في جي تحكي لك بكل بساطه انا ما ببكسل. ايش يعني ببكسل؟ نزل اي صوره من الانترنت، كبرها، شو بصير في الصوره لما تكبر؟ بتبكسل، يعني بتصير في عليها غباش، بصير تفاصيلها مش واضحه. بتقول لك الاس في جي اني انا بضل محافظه على الشكل ومحافظه على الدقه حتى لو كبرت او حتى لو صغرت. فالاس في جي راح نستخدمها ان شاء الله لكن في المستقبل. اليوم راح نستخدم البي ان جي اللي هي الفري. طب في مواقع بتعطيني اس في جي مجانيه؟ بحكي لك لكن هسه راح نستخدم احنا البي ان. طيب هاي بحكي له فري داونلود، وهي نزلت. واذا انت حضرت محاضره الايمج فانت عارف انه حنمسك هاي الصوره ونضيفها عندنا بفولدر الايمجز داخل مشروعنا. طيب انا انشات لك فولدر جديد 43 ايكون، وانشات لك فولدر اسمه ايكونز، وضفت الايكون اللي انا نزلتها اللي هي بروفايل دوت بي ان جي، وانتبهت انه الخلفيه شفافه مش خلفيه. طيب جميل، في الاندكس بدي استخدم هاي الايكون باستخدام الطريقه اللي اسمها ايمج. وبحكي له روح على الايكونز واعطيني بروفايل دوت بي ان جي، واذا الصوره ما ظهرت او الايكون ما ظهرت اعطيني كلمه بروفايل. وخلينا نحكي هون انه الويدث 200 وكمان الهايت 200. سيف، وهيها ظهرت. أتمنى تكون أول طريقة صارت واضحة وسهلة وفيش فيها أي مشاكل. الطريقة الثانية اللي هي الأصح إنه إحنا نستخدم موقع اسمه فونت فاميلي. خليني أوريك إياه، برضه حتلاقي اللينك في الديسكربشن. الفونت فاميلي بيعطيك آيكون كواليتي عالية، هي أصلا اس في جي، هي أصلا مبنية على طريقة الاس في جي، يطلع شكلها مرتب وبسيط. شوف معي، مثلا عملت سيرش مثلا على كار، فراح جاب لي السيارات الموجودة عندي، وأكيد أنا متأكد إنك شفت هاي الأيكون كثير في المواقع. طيب مثلا أنا عجبتني هاي السيارة بدي أختار، بكبس عليها. هون بيحكي لك إذا أنت بتستخدم ال HTML فهي الكود، وإذا أنت بتستخدم الرياكت أو الفيو جي اس فهي كودهم. هدول الشغلات حنشرحهم لقدام في المستقبل. خليك هسه في ال HTML. بكل بساطة بس راح أعمل زي هيك كوبي وراح أضيفه في مشروعي. طب خليني أعطيك مثال ثاني. مثلا بدي أعمل هون السيرش على بروفايل، فراح جاب مثلا يوزر. انتبهت هون فوق انه في عندنا اكثر من شكل، مثلا هاي ريجولار، هاي لايت، هاي ثين، هاي هون في عندنا طلع كيف صار شكلها حلو. حتى بقدر اختار الدارك بهذا الشكل. غير هيك في عندنا كمان شغله اسمها شارب، الشكل بيختلف يعني. فمثلا انا بدي اختار اللي هي الكلاسيك، بدي اختار الريجولار، بختار هون كوبي زي هيك،
وبدي أجي أضيفه في مشروعي. بنزل سطر جديد وهاي كنترول في. طب سيفت ما ظهر عندي ولا أي شيء. هون بيحكي لك أنت جبت شغلة مش موجودة عندك في المشروع، جبتها من موقع خارج. مش لازم نربطها زي ما ربطنا الجوجل فونت. لو أنت حاضر محاضرة الجوجل فونت فأنت متذكر إنه إحنا ربطنا لينك هون، صح؟ هتقول لي صح، معناته أكيد الفونت فاميلي إلها برضه لينك. بقول لك برافو عليك. حتيجي هون حتعمل ستارت، هيقول لك اكتب لي ايميلك واعمل سند، انا راح ابعث لك كود. وبعدين يجي يقول لك دخل ايميلك وباسوردك وياخذ معلومات كثير عنك. في طريقه اسرع من وجهه الراس هي كلها؟ في. طب وليش باخذ المعلومات منك؟ حرفيا بده المعلومات عشان يستفيد منها. بكل بساطه في عندنا موقع اسمه CDN جافا سكريبت، راح تعمل سيرش، بس تكبس هون بكل بساطه واكتب فونت اوسم واعمل هون كوبي لينك تاج وارجع على مشروعك وتعال هون في هيد واعمل كنترول في. بكل بساطة انت هسه ضفت اللينك اللي حيربطك مع الموقع، حتى هي الايكون اشتغلت. متأكد هسه رح تسألني ايش هو الاس دي ان جافا سكريبت؟ عشان نبسط الامور على بعض، انت شو مكتوب هون؟ جافا سكريبت، يعني شغلة احنا لسه ما تعلمناهاش اصلا، فما راح اوجع راسك في موضوع احنا لسه ما تعلمناه. لكن ان شاء الله لما تبلش الجافا سكريبت وهي حتبلش قريبا، يعني خلال الاسبوعين القادمات، فراح تلاقي انه بس اخلص الجافا سكريبت راح اشرح لك هذا الموقع بشكل كامل. لكن ابسط لك الامور هسه، انه هذا الموقع بيعطيني اللينكات ممكن انا اضيفها داخل تاجات الاشتمال، ومن ضمنها في شبكه اسمها فونت اوسم تعلمناها مع بعض. كان في عنده لينك جاهز بدون وجعه الراس، بدون ما اعمل تسجيل دخول، اعطاني اياها بشكل سريع. اكيد برضه هسه تسالني طب ليش هو حط هون ايتريك؟ مش هي ايتريك مائل؟ بقول لك عادي خليها ايتريك او تخليها انفيزيس، كله عادي يزبط، او سبان. طب مين احسن واحده فيهم؟ هسه احسن واحده فيهم هي السبان ولها معنى في المتصفح. طب هم ليش بيخلوها ايتريك؟ عشان اختصار الكود. يعني لو فتحنا هسه الدوكيومنتيشن خاصه بالفون اوسو راح يحكي لك بكل بساطه، بيقول لك انا بعطيك الايتريك عشان اقل كود بس، ما في شيء مختلف، لكن المعنى الاصح هو السبان. واذا حابب تكون بروفيشنال اكتبها بشكل سبان افضل. اكيد هسه رح تسال حالك سؤال، طب بدي مثلا اغير اللون؟ بقول لك بسيطه، مش حكينا سبان؟ هتقول لي مثلا بدي اجي اكتب هون ستايل، بدي احكي له سبان وهاي كل براكت، بدي اقول له كلر، مثلا بدي احكي له ريد وهي صار لونها احمر. هل مثلا بقدر اكبر الايكون؟ بقول لك بسيطه، فونت سايز بحكي له هون مثلا 40 بكسل. اكيد هسه راح تحكي لي ليش استخدمت الفونت سايز؟ لانه الايكون الفونت اوسم هي اصلا عباره عن خطوط، تطلع هي اصلا بكل بساطه هي عباره عن خط على رسمه، صح؟ هي تعامل معامله الخطوط، فحكيت له انه هون فونت سايز 40 بكسل. فاتمنى تكون الافكار كانت واضحه وسهله، وبنشوفكم ان شاء الله في اخر محاضره عندنا في الليفل الاول وهي الديفلوبر سكيل. يعطيكم العافيه.